في وقت لم يتوقع فيه أحد أن يصبح الأمير سلطانا. إنه الحظ الذي حالفه وألبسه خاتم السلطنة. يا خادم المدينة ومكة المكرمة، يا خليفة الله في الأرض، أيها السلطان ابن السلطان، يا عبد الحميد الثاني المعظم، عزز الله خلافتك وجعل دولتك قائمة إلى الأبد. آمين. ليتني كنت من عامة الناس ولست ابن السلطان، لكنت ركضت بنفسي من أجل الدولة وفديتها بروحي.